السلام عليكم. في هذا الكور هذا ديال في ار دي غادي نشوفوا لا بارتي نيميرو 1 ديال لاسينيسمون. دونك اول حاجه غادي نبداو بها، غادي نشوفوا لو بيت دو لاسينيسمون. دونك هنا في جينيراليتي ان لو بيت دو لاسينيسمون consiste à réguler et à évacuer le plus rapidement possible sans stagnation les eaux polluées, sans pollution de l'air intérieur du bâtiment et du milieu récepteur. هنا شنو تيكون عندنا؟ دونك كاين عندنا الباتيمون وعندنا لو ميليو ريسيبتور. هنا في الباتيمون قادين حنا داك لو سيستيم ديال لاسينيسمون ديالنا، يعني عندنا لي كولون دو شوت، عندنا لي زاباراي سانيتير انسو دو سويت. وعلى برا عندنا ليغو بيبليك. بالنسبه لهاد ليغو بيبليك حتى هو تيكون عندنا فيه دي تيب. هنا اول حاجه لو بيت ديال لاسينيسمون. فاش تنهضروا على لو بيت ديال لاسينيسمون، هنا لو بيت ديال لاسينيسمون اون جينيرال هو كيفاش نحولوا هذاك الماء المستعمل من الباتيمون اللي عندنا، يعني من هذيك لا كونستركسيون ديالنا على برا هذاك الميليو ريسيبتور اللي هو ليغو بوبليك، يعني بلا ما يبقاو عندنا هذوك المخلفات ديال هذاك الماء المستعمل على الانتيريور ديال الباتيمون ديالنا، اولا ديك الريحه اللي تتكون وسط الباتيمون. دونك هذا هو لو بيت دو لاسينيسمون. ثاني حاجه غادي نشوفوا لي زو ا ايفاكوي، يعني الانواع ديال الماء اللي تيكون عندنا وسط الباتيمون ديالنا، يعني فاش تنستعملوهم يعني تنفرقوهم على الجوج ديال الانواع. عندنا لي زو ايزي وعندنا لي زو بلوفيال. فاش تنقولوا هنا لي زو ايزي هما لي زو اللي تيجيونا باغ اكزومبل من لي طواليت، اولا اللي تيكونوا عندنا من لي دوش اولا من لا كويزين. هنا هاد لي زو ايزي تنفرقوهم على جوج ديال الانواع، عندنا لي زو دوفان وعندنا لي زو ميناجير. بالنسبه لي زو دوفان هما اللي تيجونا من لي طواليت. دونك توجور فاش تنسمعوا لي زو دوفان هما اللي تيجونا من لي طواليت. وعندنا لي زو ميناجير. فاش نقولوا هنا لي زو ميناجير تنهضروا على لي زو اللي تيجونا من لا كويزين باغ اكزومبل لافابو، اولا لي سال دو بان باغ اكزومبل من هذوك لي بينوار. هادو سون دي زيكزامبل. بالنسبه لي زو بلوفيال، هاد لي زو بلوفيال هما اللي تيجونا من الشتاء، يعني تيكون عندنا قادوس خاص تيدي الماء ديال الشتاء بوحدو، وعندنا القوادس اللي تيكونوا انستالي وسط الباتيمون ديالنا تيديو لو دوفان و لو ميناجير. دونك هادو هما لي تيب ديال لي زو ايفاكيي. دونك لي زو ايفاكيي عندنا لي زو يوزي اللي تنقسموهم على جوج ديال الانواع، لي زو دوفان اللي تيجونا من لي طواليت ولي زو ميناجير اللي تيجونا من لا كويزين. بالنسبه لي زو بليفيال هما اللي تيجونا من الشتاء. ابخي غادي نشوفوا لاسينيسمون اوربان او اوتونوم. هنا فاش نقولوا لاسينيسمون اوربان او اوتونوم هنا تنهضروا على لي تيب ديال لي سيستيم اللي عندنا، يعني على ليكستيريور. دابا هنا تنهضروا على ليكستيريور ديال الباتيمون ديالنا. فاش تنهضروا على ليكستيريور ديال الباتيمون تنهضروا على لو تيب ديال هذاك لي غو بوبليك. عندنا دو تيب، دونك عندنا سيستيم يونيتير وعندنا سيستيم سيباراتيف. فاش تنهضروا على سيستيم يونيتير هو واحد القادوس اللي تيكون على برا، دونك يعني تيدوز فيه الماء ديال الشتاء مع الماء اللي تنستعملو، يعني اللي تيجينا من لي طواليت واللي تيجينا من لي دوش باغ اكزومبل. فاش نقولوا سيستيم انيتير يعني هما واحد القادوس تيتجمعوا فيه بجوج، تيتجمع فيه الماء ديال الشتاء مع لي زو ايزي، يعني تيتجمع لي زو بلوفيال مع لي زو ايزي في قادوس واحد. هذا تسمى سيستيم انيتير. بالنسبه للسيستيم سيباراتيف تيكون كل واحد عنده قادوس ديالو بوحدو على برا. دونك هنا تنهضروا على اليكستيريور، يعني تنهضروا في الشارع، يعني في الشارع دوك القوات اللي تيكونوا في الشارع يعني تيكون عندنا واحد الروغار اليكستيريور ديال الباتيمون ديالنا. من ورا داك الروغار تيكون عندنا قوادس. هذوك القوادس يعني فاش نقولوا سيستيم سيباراتيف كل واحد تيدي الماء الخاص به. بالنسبه ديال لي زو بليفيال تيمشي بوحدو في واحد القادوس، ولي زو ايزي تيمشي بوحدو في واحد القادوس. يعني كاينين الحالات، يعني ماشي ديما، دونك كاينين الحالات اللي تيتريتا فيه، يعني اللي تيتعالج فيه هذاك لو ايزي، يعني تيتريتا فيه هذاك لو ايزي في واحد لا فوس سيبتيك عاد تيتصيفط لهذاك القادوس. ولكن هذه الحاله هذه ربما مستبعده حنا بالنسبه لينا هنا في سميتو في المغرب. دونك هنايا عطاو غير اكزومبل. هذا سي ان سيستيم سيباراتيف. دونك الا شفنا هنايا، دونك هنا عندنا او بي، دونك توجور فاش تنشوفوا او بي هنايا، دونك هذا
سي لو بلوفيال. دونك هنا تيوريونا يعني الكاناليزاسيون ديال هادو، دونك هادوك لي كاناليزاسيون دونك تيمشيو وراونا تقريبا واحد 10 سنه هنايا كيفاش هذاك لو بلوفيال راه مشى لهذاك ليغو بلوفيال اللي عندنا هنايا، وعندنا هذاك لو يوزي مع لو دوفان مشى لهاد ليغو ديال لي زو يوزي مع لي زو دوفان. سي بون. هنا تيوريونا لو ديامتر ديال هاد الكاناليزاسيون هادو. بالنسبه لهاد الديامتر هادو راه مازال غادي نشوفوا ان شاء الله كيفاش نديمونسيونيو لو ديامتر ديال شاك كاناليزاسيون. دونك هذا بالنسبه للسيستيم سيباراتيف. الا كنا تنشوفوا باغ اكزومبل، غادي تنشوفوا بحال قلتي شكل ديال الباسيمون من الفوق، بحال قلتي تنشوفوا واحد الباسيمون من الفوق تتبان لينا بحال هكا. دونك تيبان ليا هنا لو بلوفيال، تيبان لي هنا لو يوزي مع لو دوفال، كل واحد فيهم مشى لواحد القادوس هنايا على ليكستيريور ديال الباتيمون. بحال قلت هذا هو الحيط ديال الباتيمون ديالي، هذا هو لونطري ديالها. دونك هنا على ليكستيريور ديالها، دونك كل واحد كاين القادوس ديالو. هذا سي ان سيستيم يونيتير، يعني فاش يكون هنا مخلطين. دونك هنا مخلطين، هنا عندي لو بلوفيال ها هو مشى ديريكت لهذا القادوس، وعندي هنايا هاد لو يوزي بحال قلتي هنا دار لي هذاك التريتمون اللي قلت لكم، بحال قلت لكم ديك الحاله اللي مستبعده عندنا حنا تيدار واحد الفوس سيبتيك، بحال قلتي واحد البير تيتعالج فيها هذاك الماء اللي تيكون عندنا يوزي، عاد تيتصيفط لهاد ليغو هذا اللي عندنا ا ليكستيريور. سي بون. ابخي بحال قلتي درنا واحد لا كوب فيرتيكال على هذوك على هذوك ليغو اللي عندنا على ليكستيريور. دونك تيبين لي هنايا غيزو يونيتير، دونك هذا فاش يكونوا فيهم مجموعين فيهم بجوج. دونك تيبين لي هنا لو ميناجير مع لو دوفان مع لو دو بلوي هما مشاو لقادوس واحد لهاد ليغو يونيتير. دونك هاد ليغو بيبليك هو هذا، دونك ايغو يونيتير. دونك هذا قادوس مجموعين فيه بثلاثه. هنا بالنسبه للغيزو سيباراتيف، دونك هذا بالنسبه للغيزو سيباراتيف، هاد غيزو سيباراتيف تيبين لي هنايا هاد لو ميناجير. دونك عندنا هنا لو ميناجير مع لو دوفان مشاو لقادوس واحد بوحدهم، وعندي هنا لو دو بلوي مشى لقادوس بوحدو. هنا اليكستيريور توجور هنا تنهضروا اليكستيريور ديال الباتيمون، يعني هادو كاينين عندنا اليكستيريور ديال الباتيمون. وبالنسبه بالنسبه للاسينيسمون هنايا انديفيدويل، دونك كاين عندنا انسينيسمون انديفيدويل هو في الحاله باغ اكزومبل فاش ما تيكونش عندنا في واحد البلاصه ليغو بيبليك، ما عندناش ليغو بيبليك. دونك هنا شنو تنديرو؟ تنحفروا واحد لافوس سيبتيك باغ اكزومبل، حنا كاينين في واحد الباديه باغ اكزومبل، باش اننا نديروا هذا السيستيم ديال لاسينيسمون ديالنا حنا. دونك تنحفروا واحد البير بحال واحد لافوس سيبتيك. هاد لافوس سيبتيك هادي دونك تيمشي تنديروا واحد دو كاناليزاسيون تيديو الماء لهذيك لافوس سيبتيك اللي عندنا، ولو دو بلوي راه تندوحو غير اليكستيريور، يعني تيكون عندنا في الميليو ناتوريل. هنا ما يحتاجش اننا نديوه حتى هو لهذيك حيت هذا الماء ديال الشتاء ماشي هو ملوث بحال هذا ديال لو دوفان ولا ميناجير. هادو بالنسبه اللي عندنا هنا في لي سيستيم داسينيسمون. دونك هادو هما لي سيستيم داسينيسمون. دونك توجور عقلوا عليهم مزيان، عندنا غيزو يونيتير يعني فاش يتجمع عندنا لو دوفان مع لو ميناجير مع لو دو بلوي في ان سول ايغو بيبليك، يعني فاش يتجمعوا في قادوس واحد. فاش نقولوا غيزو سيباراتيف يعني هذا تكون عندنا واحد السيباراسيون ما بين لو يوزي و لو دو بلوي، يعني كل واحد فيهم تنصيفطوه لواحد القادوس على برا. دونك تيكون عندي واحد القادوس واحد الكاناليزاسيون على برا، كل واحد فيهم يمشي في واحد الكاناليزاسيون. بالنسبه للاسينيسمون انديفيدويل هنا فاش قلت لكم الحاله فاش اننا حنا تنقادوا واحد لافوس سيبتيك، ندير فيها هذاك لو ايزي و لو دو بلوي. من طبيعه الحال راه تنلوحوه في لو ميليو اكستيريور. بالنسبه لهاد لابارتي هادي دونك غادي نكتفيو بهذا الشيء اللي وصلنا ليه اليوم، ونتمنى ان شاء الله انكم تكونوا شويه يعني وصلتكم شويه الفكره. اللي مهم دابا هو انكم تعرفوا شنو هو الدور ديال لاسينيسمون، لي تيب ديال لي زو ا ايفاكوي، لي تيب ديال لي سيستيم اللي تيكونوا عندنا على ليكستيريور ديال الباتيمون. هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لابارتي هادي. لابارتي الثانيه ان شاء الله غادي نشوفوا دونك لي ريزو ديفاكياسيون
انتيريور. دونك قراو ان شاء الله هذا الشيء هذا باش نحاولوا ما امكن اننا نمشيو ايطاب باغ ايطاب في هذا الكور هذا. السلام عليكم.